السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم راح أشرح كيفية تنصيب البرامج والألعاب اللي بمتجر App Store اللي تكون بفلوس، شلون راح انزلها مجاني. الطريقة كلش سهلة. ندخل سفاري z.25bb.com. كتب لي الرابط، اكمله. انطي تثبيت. مثل ما نشوف تنصب البرنامج. هنا يقول: هل أنت متأكد من رغبتك في فتح تطبيق BB من المطور، اسم المطور؟ متابعة، ما بيه كل ضرر طبعا إن شاء الله. هسه عاد أنا أجيب اللي يترجم واللي يدور. search، لقيناها، مثلا GTA. GTA شنو؟ هذه الألعاب. حملوا ما شئتوا، لا تنسون من صالح الدعاء. محمد سامي الدليمي.